يطعنك بك فقبل الشيخ أمره بالمجاهدة وسلوك طريق السلف ورأس يوم النحل مسفرا من أثار الجوع والسهر ورأس كرد الشعير فدخل الشيخ فوجلس بين يديه إناء فيه إنظام دجاجة مسروقة فقالت يا شيخ يا غوث تأكل الدجاج ويقول ابني خبز الشعير فولى الشيخ يده على تلك العظام وقال لها قومي بإذن الله تعالى الذي يحيي العظام وهي رميم فقامت دجاجة فصاحت So